أمتي من الذكر عند الجماع أن يقول أحدهم بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. وأما الذكر على نفس قضاء الحاجة. من أعجب ما قرأت في هذا الباب، لعل بعضكم قد وقف على هذا الحديث حسنه الشيخ الألباني، أن الإنسان عند الجماع يعني قبله يقول بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقنا. طيب إذا قضى حاجته يقول فإذا أخذ بكف زوجته ووضعها في كفه ثم نظر إليها فتبسم في وجهها قال الله إني رضيت عنكم. يلا أخي، ايش الفائدة اللطيفة هذه؟ طبقها من اليوم. نعم. قال رحمه الله تعالى وأما الذكر. سمعت هذا الحديث؟ أول مرة. الحمد لله. عجل اللي يطبقها يكون في ميزانه إن شاء الله. آمين يا رب. تأخذ يمينها وتضعها في يمينك ثم تنظر إلى وجهها وتتبسم فيرضى الله عنكما. الله أكبر. نعم. كنز أيها ربي حديث النبي صلى الله عليه وسلم، والله ما ترك بابا من الخير إلا وارشدنا إليه، علمه من علم وجهله من جهل. وما استعمال العقول اليوم إلا بسبب الجهل بالسنة. والله لو الناس يجهلون الدين